السلام عليكم على كل اللي بيشوفونا. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ انا النهارده بقى بعيد عن الطبخ وعن الحلويات اللي احنا متعودين عليها. عايزه اعمل ستاره تحت الحوض. فكره حلوه لكل واحده زيي ما عندهاش دولاب مطبخ تحت الحوض. كل اللي هحتاجه النهارده انا معايا الستاره دي كده، كانت قديمه بتاعه باب المطبخ القديمه. طبعا كنت هطلعها، مش ملهاش لازمة عندي. طب اعمل ايه؟ عندي تحت الحوض مش ظريف خالص. طب اعمل ايه؟ ما عنديش شنيور ان انا اخرم بالشنيور واعمل مسامير واعمل ستارة. لا، ما عنديش شنيور، وما اعرفش ادق مسمار في الحيطة في السيراميك، لان الرخامة عندي مش جاية بقطعة واحدة كده زاوية واحدة، لا دي جاية كده بزاويتين. هوريها لكم دلوقتي. ما اعرفش اثبت مسمار واعملها زي الرخامة العادية اللي على الحوض. بس كل اللي هحتاجه معايا الستارة دي زي ما انتم شايفين، والغيرة او الكلة. طبعا كل لها كذا اسم. انا كنت بجيب اللي هي الانبوبة، انما رحت اسأل ما لقيتهاش، ما لقيتش غير ده عامل 18 جنيه فجبته اجربه. هوريكم بقى نظام تحت الحوض عندي ازاي. تعالوا بقى نشوف. سموا كده الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا كده، انا وانا داخله من باب المطبخ كده، ادي التلاجة جنب الحيطه، والرخامه شايفين جايه ازاي. عندي الحته الفاضيه دي الصغيره، الغساله ما جاتش جنب التلاجة عشان خاطر الرخامه دي اللي محطوطه دي عليها. وعندي كيس الاريا زي ما انتم شايفين حاطين من الحيطه، ادي الغساله معاكي بقى من تحت الحوض كده زي ما انتم شايفين. بصوا بقى، حتى جركن البريل، علبة سمنة، برطمان جبنة، ازايز مية وجراكن، والانبوبة، وادي كده البوتاجاز زي ما انتم شايفين. طيب انا زي ما قلت لكم الرخامة جاية بزاوية كده. معرفش ان انا ادق مسمار من هنا كده. هي لو حتة واحدة كده هتجيبوا مسمار وتعمليها، او لو هي جنب الحيطة كده هتدقي مثلا مسمار عند البوتاجاز هنا وتجيبيها كده. بس انا كده مش هعرف. فانا دلوقتي هعمل ايه؟ كل اللي هعمله الغيره اللي انا قلت لكم عليه ده، وهمشي كده على حروف الرخام من اولها كده. همشي كده طوالي، هدهن حرف الرخامه كله بالغيره لحد هنا. انا مش هداري الغساله، انا عايزه بس المكان الفاضي اللي مفيهوش حاجه ان انا اداريه عشان شكله مش ظريف. هدهن الرخامه بالغيره والزق الستاره وارجع لكم تاني. بصوا حبايبي، انا دهنت حرف الرخامه زي ما قلت لكم كده بالغيره بالقلم دوت كده، قلم قديم حطيته في قلب البرطمان ومشيت كله كده. بصوا زي ما انتم شايفين من اول الغساله زي ما قلت لكم لحد الاخر. انا كده مشيت اهو بالغيره. هسيبه بقى دقيقتين، لان الغيره دي مش لازم، ما بيلزقش على طول، لازم تسيبيه شويه، عايز حراره. فانا هسيبه دقيقتين او 3 وبعدين اضغط الستاره عليه الزقها. هوريها لكم بقى ازاي. بصوا بقى، انا لزقتها زي ما قلت لكم كده. ايه رايكم بقى كده؟ خلاص ما عادش باينه خالص اي حاجه تحت الحوض، وشكلها ظريف ولذيذ جدا. بصوا انا هنا عملت ايه. الستاره انا رافياها من تحت كده زي ما انتوا شايفين. انا رافياها كده، انا مرضتش اخلي الرافيه دي فوق عشان ما تبقاش تقيله. فلزقت من جنب البرسل اللي هو حرف القماش عشان يبقى خفيف. بصوا وثابت يعني، ما بيطلعش بجد. يعني انا مجرباها قبل كده، فقلت بقى ايه، اعملها معاكم مره كمان زي ما انتم شايفين كده. خلاص شكله راح ظريف، حتى مش زي الاول. لو حطيت بقى اي حاجه تحت منه، مخللات، اي حاجه بقى عندك عايزه تحطيها، خزين، مفيش حاجه باينه زي ما انتم شايفين كده. ونازله لحد الارض ما شاء الله عليها، جميله جدا. اتمنى الفكره تعجبكم، واشوفكم في فيديو جديد وافكار جديده، ومع السلامه.